يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، إن الله كان عليكم رقيبا، وآتوا اليتامى. فتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم انه كان حبا كبيرا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْقِحُوا مَا طُعَبَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَا لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ ۗ فإن خفتم ألا تعدلوا فباحثة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن لكم عن منه نفسا فقلوه نفسا فقلوه حنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما قياما وارزقوهم فيها وقسوهم وقولوا لهم قولا معروفا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وَخَلَقَ مِنَهَا زَوْجَهَا